على اي حال، ها هو طلع. سي فخي، تبارك الله عليك. السلام عليكم. السلام عليكم. كي داير؟ بخير؟ لاباس عليك؟ واش مهتم بها السيدة ولا؟ السلام عليكم. الو. oui سي فقي، راه كنسمعك. خويا، غير خليك معانا تتسالي، ولا بغيتي تهبط هبط من دابا. لا لا، دابا انا راه بغيت ندير اني نشوف مع السيده. سميتك؟ عمران. فين ساكن؟ انا حاليا كاين في الدار البيضاء. في المغرب؟ خدام؟ اش كدير؟ في المغرب اه. اش كدير؟ خدام؟ انا عندي société ديال الطباعه. هضر معايا كان انت، يلاه هضر معايا. عندي société ديال publicité. نتهضروا انا والسيده. هضر معاه. oui خوله، كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله، انت بخير؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ الحمد لله، لاباس. الحمد لله. وانت كيفاش بغيتي يكون هذا الراجل؟ يعني مواصفات اللي طالبه انت والشروط ديالك وصافي. لا، ما عنديش مشكل، انا يكون نعم. ولد الناس ويخدم، ولد الناس وخدام، خاطر انا ما نخدمش، قاعدة لاهية بامي وبابا، وما يخلينيش نبعد برشا عن امي وبابا. ما سمعتكش مزيان، ما سمعتكش مزيان. قلت لك ما يخليني ديما نجي نطلع على امي وبابا، اهم حاجه. ودابا انت تطلعي على ديما عند الام ديالك، دائما تطلعي على الام ديالك. c'est sûr، على الاقل deux fois، trois fois par mois، par an. صافي، ماشي مشكل، يعني نتفاهموا صافي. يعني بالنسبة للصداق، شحال طالبه في الصداق؟ bon. حنا كنهضروا الصداق هنا دابا، انت مترنن في راسك ولا ما؟ واش الصداق كنقولوا هنا؟ ايوا كنسولها زعما الا ما كنتش قاد على داك الشيء ديالها. اش واكل؟ قول لي اش واكل، واش داز شي مطعم؟ والله لقيتيني يلاه ضارب واحد الطاجين هنايا، انت فين كاين؟ يلا راني خارج من تما، داك الشيء. وريني علاش؟ الطباخ، وريني الطباخ اللي طيب لك الماكله، وريه لي فينا. غنحاول نقرب لك. هو وصافي. قال لي لك شي حبات تما ديال المعجون. ها انت شفتي فين كاين؟ وريني الطباخ اللي طيب لك الطاجين. راه كاين لداخل، راه كاين لداخل، ما يبغيش. كلموا لي. ها. كلم لي الطباخ نهضر معاه. ما يبغيش يبان، ما يبغيش يبان. خويا، واش لاباس؟ مزيان؟ والله الا كليت غا واحد الطاجين اودي السي الفقير. واش كلامي بان لك ماشي مزيان؟ هذاك الشيء ديال الصداق كيبقى بينك وبين المراة، داك الشيء بينك وبينها. اذا كنهضر معاك السيده، تواصل انت وياها في الشروط ديالها، هادشي اللي المواصفات اللي بغات، صافي، الله يسهل. حنا ما عندناش حنايا كنهضروش حنايا في الصداق وداك الشيء، هادشي بينك وبينها. الامور واخا. خوله، شحال في عمرك بعدا؟ 28. 28، صافي، حيت انا راه صغير عليك يعني قريب ندخل 28. بقات لي شي شهر. شهر؟ شهر اللي بقات لي. بحال انت شحال، فوقاش، اين تاريخ تزاديتي انتيا؟ انا 1 جويلية، انا 1/7، 1/7 نسكر 29. انت كاينه في الجزائر ولا فين؟ في تونس. في تونس، انت حاليا في تونس. ماشي مشكل، انا راه كنسافر بزاف، كنمشي للجزائر، كنمشي لتونس. اصلا يعني عندي تما بعدا اخت ديالي مزوجه في تونس. اين بلاصة كاينه في تونس انتيا؟ انا تونس العاصمه، وانا مرت خالي مغربية déjà. مزيان مزيان. وفايت لك جيتي للمغرب زعما؟ يعني شفتي الثقافة ديال حنا الرجال المغاربة كيفاش دايرين؟ لا، نعرف نعرف، عندي ولد خالي déjà presque مغربي. شفتي الثقافة ديالهم كيفاش؟ نعرف، اي. صافي، حيت انا راه واخد فكرة على البنات اللي عايشين تما في تونس، وعرفت يعني العقلية ديالهم وكيفاش كيفكروا، حيت عندي الاخت ديالي عايشه في تونس. داكشي علاش مشيت لتونس واكتشفت يعني الثقافة ديالكم كيفاش دايره، وعرفت يعني كيفاش. يعني انا ما عنديش مشكل، المراة اللي غنتزوج بها المستقبلية فين غادي تكون او يعني في اي بلاصه، ما عنديش مشكل، غير تكون بنت الناس، ويعني ما كاينش مشكل. بالنسبة للسكن، واش جيت تسكني معايا في المغرب ولا نسكنوا في تونس ولا شنو؟ لا، انا ما عنديش مشكلة وين السكنه. انا يهمني الشرط الوحيد، انا قلته déjà، خليني ديما trois fois، يعني ثلاثة مرات نجي لامي وبابا في العام، كهو. بس. ثلاثة المرات في السيمانه؟ لا، في السنه، في السنه. اه. Trois fois par an. ثلاث مرات في السنه، في السنه. في السنه، اه صافي، حيت انا راه صحاب لي بزاف، انا صحاب لي ثلاثة المرات، ثلاثة المرات في الاخر. قلت انا راه ما نقدرش زعما صراحه. لا لا. وانت بنت زوينه، زعما ما نكذبش عليك، انت بنت زوينة ويستاهلك اي واحد. الله يسلمك، شكرا. الله يحفظك. ايوا صافي السي الفقي، حنا ان شاء الله ما يكون غير الخير. انت هذا هو الشرط ديالك؟ هاي. وانا بغيتك تبقى ديري الفولار. الا الزيف. كتب المكتوب. الزيف، الزيف، بغيتك تبقى ديري الزيف. إيه. ايوا صافي، نصليو على النبي ونديرو شي تزغريطه وصافي. وما لقاوش بحسن من الزغريته ديالك. آه، والله يا ودي السي الفقي طيح بيا وانا راه راجل السي الفقي، واش انا كنزغرت؟ آه، معك اخويا، وشوف تفاهم مع السيده، انت دير لها متابعه. واه، انا ندير لها متابعه. درتي لي متابعه؟ انا درت ليها متابعه. ودير لها متابعه وتواصل انت وياها ونطلبوا الله بالنسبة تعالى. للاسئلة وصافي، الا كان شي سؤال عندها مازال ولا انا راه ما كندير حتى شي بليه، الحمد لله ما كندير حتى شي بليه. ما كتكمي، ما كتشرب، ما كتعجن، ما حتى حاجه؟ حتى شي حاجه، الحمد لله، خدام على راسي وبخير عليا، ويعني انا باغي شي بنت الناس اللي غتسترني ونسترها. صافي، الله يسر لكم الامور. صافي. الله يسر لكم. نتهضروا في الخاصة خوله. ان يلا. شاء الله. يلا مرحبا، يلا. يلا تبعي. مشكلة هذه، والله الا مشكلة. صافي.